جميل والله العظيم بصراحه. اتفضلوا معانا والله العظيم. المفروض يعني احنا لو بايدينا ناكلكم معانا والله. الله على الفراخ. وليد بقى ايه خلاص. بجد ده الله عليك كده ده الصب شكل طيب. كده وليد اللي كسب. وليد نقص من الشوربه، والطبق زي ما انتم شايفين كده خلص، وانا الطبق بتاعي لسه فيه رز بصراحه يعني. الشوربه بتاعته لسه ناقصه، بتاعت انا لسه فيها. وهو كده اللي